مرحبا بكم في معرض الطيور كناري الشكل frisé du nord. Frisé champion ما شاء الله. Frisé du sud, voilà, Best in Show. Frisé du sud, Best in Show, الله يبارك. ال frisé الجنوبي. الهوسو جابوني حاضر ثاني، hippochrome شمال ما شاء الله. raza espagnol، frisé parisien حاضر، حاضر في دار البيئة في وهران. الله يبارك. Frisé parisien، يعني غير هاد زوج parisiens يا شيخ. Yorkshire، canari Yorkshire. الله يبارك. Canari Yorkshire ثاني، jaune، hippochrome، blanc. Fawn blanc. Mélanique. الله يبارك. Gloster corona intensif، jaune intensif. الله يبارك. Best in Show هذا شحال دام نقطة؟ 94 نقطة. ما شاء الله. يستاهل يستاهل. جوجاه برونو تشيطا. برونو تشيطا، هذاك ال vieux ولا واحد آخر؟ لا ال jeune ديال les lunettes. هذا تاع éleveur عبد الوهاب بوشفرة. بوشفرة منين؟ من وهران. من وهران. الله يبارك ما شاء الله. من النادي الوهراني ثاني هذا. الله يبارك. COO هذا راه بقوة مال COO. Ça va شوية، راه كاين تنافس كبير، كاين جمعية ثاني خويا، راه كاين زاوج. الله يبارك ما شاء الله. كاين، الله يبارك. بارك الله فيك بيك. الله يبارك. Canari posture Gloster. الله يبارك. تسعين نقطة. Noir cobalt الثانية. Satiny Max، هذه femelle باش الاسم يبان لكم شوية bizarre. Satiny Max قولوا satiny mosaïque jaune، femelle 92 نقطة. Best in Show number 1 الأولى ما شاء الله. الله يبارك. الله يبارك. Satiny blanc Best in Show 94 نقطة ما شاء الله. هاوليك satiny blanc les 6. بارك الله فيك. Canari lézard السحلية الله يبارك 91 نقطة ما شاء الله. هذا الأول وهذا ال deuxième. مزيان ما شاء الله. كناري الساحلية 91، هذا 90 نقطة رقم 2. رقم 3 90 نقطة ما شاء الله. كناري lézard. هذا noir jaune 93 نقطة. Best in Show. Satiné jaune 92 نقطة، jaune intensif. واحد الله يبارك، toujours في ال satiné ما شاء الله. هذا frisé parisien 89 نقطة. هذا ثاني مازال فيه خدمة، تاع خدمة كما 89 نقطة مازال فيه خدمة. الله يبارك ما شاء الله. والأول تاع خو تاع من هذاك؟ هذا تاع صاحبي parisien هذا؟ هذا شتي femelle parisienne ما شاء الله. شحال من نقطة دات؟ 90 نقطة ما شاء الله. بارك الله فيك خويا، الله يسترك. باسم كريم عبد الغني كيفاه؟ مدور عبد الغني frisé AGI italien géant parisien. AGI spécialité تاعك je veux parisien و italien géant italien. الله يبارك خويا، مزيد من التألق ان شاء الله. بارك الله فيك. ها هو لازم تروح المونديال. الله يبارك الله يبارك. Frisé parisien هذا AGI هذا parisien. AGI هذا AGI فاهم واش معناتها AGI؟ Géant italien. الله يبارك. شحال دم نقطة؟ 90 نقطة. الله يبارك. هو في السقاط زعما خرج من السقاط. هذا كي خلص. الله يبارك ما شاء الله. Scotch fancy. الله يبارك. هدايا النرويج شحال دا 90 نقطة، وهذا ال champion شحال دا 90 نقطة كيف كيف النرويج. تاع من بالحلو كريم. الله يبارك ما شاء الله. النرويج. Brun jaune، brun jaune mosaïque، mosaïque المرتبة الأولى 90 نقطة. اللي شفتهم في ال préparation، هادو تاع ال préparation 89 نقطة. 89 تسمى oiseau de travail تاع خدمة oui ما شاء الله. وكاينة عفسة ثاني في الزاوش، ماشي ça veut dire لازم تدي زاوش اللي تا 91 92. فاهم، لازم تعرف كيفاش t'améliorer الزاوش. Des fois تدي واحد 89 تاع خدمة، plumage تاعو شباب، la couleur تاعو شابة، تخدمو مع 90 يعطيك حاجة شابة. صحيح. Améliorer. Améliorer. Par exemple هذا عنده نقولوا défaut. Améliorer la taille، t'améliorer الريشة. هذه هي الخدمة، t'améliorer. الحاجة الأولى نشوفوا في الريشة، la couleur، الريشة، ومن بعد نروحوا la forme. صحيح. هكذا فون. هادوما كاع اللي شفناهم في ال préparation كاع راهم على كل حال قرابة 90 نقطة، كاع راهم 89 نقطة. تاع خدمة، هادو طيور تاع خدمة. الله يبارك ان شاء الله. ان شاء الله العام الجاي نشوفوك champion فيهم ان شاء الله. ان شاء الله. الله خويا يوسف، هذه هي. نتمناو لك تكون champion فيهم ان شاء الله. Blanc كيف كيف كان niveau عالي في ال blanc 94. Voilà parce que niveau عالي، كي يكون niveau عالي واش هضرنا ال pointage يطلع. هذا الامر يديسيديه ال juge، هو يديسيدي هكذا، هو يطلع ال pointage. كي يشوف باللي كاين زاوج تحت هذا عنده niveau شباب ما يقدرش يعطي ال premier 91، اللي عنده niveau شباب automatiquement راح يحبط في هذا هو ال Best in Show. هذا ال Best in Show. هاي 100 سي. الله يبارك. هذا. Deuxième place. كيف كيف deuxième place، 93 نقطة، ماشي بعيدة نقطة، تسمى ما تقدرش تقول كيف كيف ها. Bon، نقطة من بعد تولي تلعب على عفايس صغار، par exemple تلعب ال bec ديالو يكون صغير. صحيح. لكن هذا ال bec ديالو طويل، هذا ال bec تاعو صغير، هذا يربح. تولي تلعب ثاني في la blancheur، اذا كان هذا ابيض على هذا، هذا يربح. اذا كان ال plumage تاعو شباب، هذا يربح. تروح la forme، des fois كلش كيف كيف، يكون هذا راسو مدور على هذا، هذا يربح. هذو هما les détails اللي يلعبوا عليهم. Les standards واعرين شوية باش Voilà، تكون تعرف standard باش تخرج premier، باش تعرف شكون يدي. Par exemple شوف هذا راسو شوية صغير، par contre هذا راسو même la blancheur. هذا troisième. كاين البينو، 90 نقطة toujours. 90 نقطة. Tellement bon، ال niveau كان عالي في الالبينو، تسمى ال juge باش ما يحكرش كيكونوا بزاف les albinos، donc هذا محال باش يدي 89. لو كان يعطي له 89 points، ça veut dire حقرو، ما عطالوش حقه. يعطيك الصحة. Parce que الاول شحال دا؟ الاول دا 93. Voilà، هاوليك. تاع خونا نزيل. تاع نزيل، voilà. هذا 92، لا، 93. 93، نازل طاهر 93. طيب، هذا تاع خونا نازل 93. كيف كيف، troisième place في الالبينو. طاهر نازل. طاهر نازل. طيب. Deuxième place. ما شاء الله. Deuxième place في الالبينو، دا première place. شكون انت تاعك؟ 90، non، هذا تاع عزيز. عزيز toujours. عزيز شعب. Les potrons rouges، ما شاء الله. ها باش نقربوا له شويه، voilà، un beau standard. كيف كيف، طاهر نازل. فاش؟ Mosaïque jaune. هذا Femelle، mosaïque jaune femelle، toujours في les peaux.